هل تبحثون عن برنامج النمذجة ثلاثية الأبعاد؟ ربما تحبون إنشاء أشياء على الحاسوب، أو ربما تريدون تعلم النمذجة ثلاثية الأبعاد. مرحبا بكم في فيديو آخر. نعم، هناك العديد من الخيارات، ولكن عادة أغلبها مدفوعة. وبما أن هذا النوع من البرنامج يكون جد معقدا، الثمن يكون عالي. ومع ذلك هناك واحد اسمه بلندر، هو مجاني تماما وأيضا مفتوح المصدر. ونعم، بعض البرامج المجانية تكون مليئة بالإعلانات وتطلب الدفع بعد كل دقيقة أو تكون محدودة في الميزات. لكن بلندر خالي من هذه المضايقات، وهو برنامج كامل 100%. وهناك العديد من أفلام الرسوم المتحركة المصنوعة باستخدام بلندر، فهو أداة قوية لإنشاء أجسام ثلاثية الأبعاد ورسوم متحركة والعديد من الأعمال الأخرى. وأنا أيضا أستخدم بلندر لإنشاء الأجسام التي أستعملها في فيديوهاتي. وأستعمله أولا لأنه مجاني، ولأن هناك الكثير من الدروس المجانية على الإنترنت، وأيضا لأن يتم تحديثه باستمرار. السبب في كون هذا البرنامج مجاني هو ببساطة لأن الشخص الذي أنشأ بلندر لم يكن مهتما ببيع البرامج، وإنما بإنشاء أشياء جديدة. فلذلك طور بلندر وجعله مجانيا ومفتوح المصدر للجميع. الرابط لتحميل بلندر في وصف الفيديو، وهو يعمل على مجموعة من أنظمة تشغيل. إذا وجدتم هذا الفيديو مفيدا، اضغطوا على لايك واشتركوا للمزيد من الفيديوهات. إذا كان عندكم أي سؤال أو أي شيء للإضافة، ضعوا تعليق، وشكرا على المشاهدة.